محمود أمر محمود أمر به الأنبياء، وكان كل دعوات الأنبياء اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات. هذا آدم يستغفر ربه، وهذا نوح يستغفر ربه، وهذا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يستغفر ربه أكثر من 70 مرة، مع أنه غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فلذلك أيها الأخوة المؤمنون، نقول بكل عبارة واضحة صريحة جلية: إذا خرجت الدموع من عيننا هناك تنزل أمطار من السماء، ولولا الدموع منا لما تكون هناك أمطار من السماء. أيها الأخوة المؤمنون، هذا هو المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول: تصدقوا أدوا زكاة أموالكم، فإن زكاة أموالكم إذا وصلت إلى الفقراء، إلى المساكين، إلى ذوي الاحتياجات الخاصة، تكون رحمة من الله عز وجل، منحة ربانية من الله عز وجل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم। আমরা এখন দোয়া করব কেবলামুখী হয়ে। আমি